بيقولوا إنه التاريخ بكتبه المنتصر، وبرواية تانية بكتبه القوي. لكن في قضية مثل قضيتنا، مين كتب تاريخ فلسطين؟ تاريخنا كتبه الشهداء والأسرى والمطاردين والفدائيين، المهجرين والصامدين، كتبوا القادة والإعلاميين، الفنانين والعسكر، وحتى الإنسان البسيط والعائلات في بيوتها. كتبوا الجد والأب والأم والشاب والفتاة والطفل، بل وحتى الجنين ببطن أمه. كل من مر على فلسطين في أي زمان وفي أي مكان أصبح جزء من تاريخها. طب كيف انكتب وإحنا لسه ما انتصرنا؟ إحنا بكل يوم كنا ننتصر، وبكل يوم بنكون أقوى من قبل، وبكفينا إنه إحنا أصحاب الحق، وهذه بحد ذاتها قوة. أما عن قناعاتنا فما بضيع حق وراه شخص قوي بطالب فيه وبجيبه. وكيف ما نطالب بعد كل اللي مرينا فيه عبر هاي السنين؟ دخلنا القرن الجديد بانتفاضة شاملة عنوانها كان الأقصى. القادة تعرضوا للاغتيال، والأرض تعرضت للاجتياح، والشرعية ما بقيت لمين تم انتخابهم، وأصحاب الأرض وأصحاب الحق اختلفوا بين بعضهم، والانقسام صار أمر واقع، والحصار صار لكل إشي خانة، بس القوي والثابت على أرضه كاسر عين عدوه بأسير عنده، مش بمفاوضات بأمر من سيده. هذا عصر جديد، هذا عصر قوة نضال. الحصار على غزة بطل ينعد بالأيام والأسابيع والأشهر، صار ينعد بالسنوات. وغزة تقريباً سكرت السنة الثالثة وهي بتحاول تعتمد على نفسها، وكل محاولات تركيع غزة لحتى الفصائل تسلم سلاحها تدخل بنفس الطريق تبع المفاوضات مع السلطة، كلها باءت بالفشل. ومع ضغط الحصار وبرعاية مصرية، وافق الأخضر على هدنة مع الاحتلال شهر 6 سنة 2008 إنه يوقف إطلاق الصواريخ من غزة، بمقابل إنه الاحتلال يوقف استهدافات ويخفف الحصار عن غزة. بس الاحتلال مثل ما دائما بنحكي بضل احتلال. خرق الهدنة بشهر 11 وقصف خلية تابعة للأخضر، لكن الأخضر ما رد. وبصباح يوم 27/12 سنة 2008 وبدون أي سابق إنذار، 80 طيارة إسرائيلية بدأت قصف بغزة بعشرات الغارات، وركزت على البيوت وعلى المراكز الأمنية التابعة للأخضر، وكان من ضمنها حفل تخريج مجندين جداد. وخلال الساعات الأولى استشهد أكثر من 200 فلسطيني. وأعلن الاحتلال عملية الرصاص المصبوب بحجة منع إطلاق الصواريخ من قطاع غزة. أما الأخضر فأعلن معركة الفرقان لتكون اللحظة اللي بتفرق بين اللي بوقف مع المقاومة أو ضدها. وفي اليوم الثاني بدأ حشد المدرعات على الحدود، وفعلا كان إعلان حرب مش تصعيد. واجتاح الاحتلال غزة بالدبابات باليوم الثامن، لكن المقاومة تصدت بكل قوتها وقصفت المناطق المحتلة ب1000 صاروخ من نوع قسام وجراد وهاون، اشتبكت مع الجنود بأسلوب حرب العصابات. أما الاحتلال فكعادته استهدف المدنيين وقصف مدرسة الفاخور اللي كانت مليانة لاجئين، واستخدم أسلحة محرمة دولياً وبتحتوي على اليورانيوم، وكان لأول مرة بيستخدم الفسفور الأبيض. وخلال العدوان رفض الاحتلال كل مبادرات التهدئة، لكن ما كان في قرار عربي موحد بسبب الخلافات الكثيرة بين الدول العربية، وما استجاب الاحتلال لقرار مجلس الأمن بوقف إطلاق النار. وكان هدفه القضاء على الأخضر ومنعه من إطلاق الصواريخ، وبعديها قرر لحاله أنه يحقق هذا الهدف، وأعلن من جهته وقف إطلاق النار والانسحاب بعد كم من يوم، واعترف بمقتل 100 شخص. فتوقفت الحرب بعد 23 يوم بعد استشهاد 1500 شهيد تقريبا، كان منهم القيادي في القسام الدكتور نزار ريان، ووزير الداخلية في حكومة الأخضر سعيد صيام. وتدمرت البنية التحتية لغزة، لكن الاحتلال انسحب بدون ما يحقق أهدافه. وانسحابه أجى قبل تنصيب الرئيس الأمريكي الجديد أوباما. شكله الجماعة انضغطوا إنهم يخلصوا الحرب قبل ما تيجي ماما أمريكا وتبلش الحفلة عندها. ما هو مش منطق أوباما يبلش والحرب شغالة، بس المشكلة شو؟ الجماعة عملوا حرب ودمروا الدنيا، ورئيس وزرائهم أولمارت اللي خسر الحرب مع لبنان وغزة فقال. ورجع مرة تانية على الساحة رئيس الوزراء اليمين المتطرف بيبي نتنياهو، وشليط بعده محبوس. فعقدوا صفقة صغيرة إنهم يفرجوا عن 20 أسيرة من الضفة مقابل بس يحصلوا على فيديو يبين فيه قلعات شليط وهو عايش. مش حابين ياكلوها مرة تانية نفس الخازوق اللي أكلوه بلبنان. وب1/10 سنة 2009 شافوا إنه الزلمة بعده عايش وهو حامل جريدة بنفس التاريخ. المقاومة طلعت من الحرب أقوى من قبل، وسمعة غزة والتعاطف العالمي معها صار أكبر. فعلى مستوى الأمم المتحدة طلبت من القاضي ريتشارد جولدستون إنه يعد تقرير عن الحرب، ومع إنه اتهم الطرفين باستهداف المدنيين، بس تقرير جولدستون كان فيه إدانة صريحة للاحتلال.
بارتكاب مجازر وجرائم حرب، والأخضر تعاون ووافق على عرض التقرير. أما سلطة محمود عباس فطلبت تأجيل النقاش عليه بالأمم المتحدة بحجة إنه مش كل الأطراف متفقة عليه، وضغطت عشان تأجله. وهون بنكتفي بنفس تعليق الأمين العام لجامعة الدول العربية اللي ما مانت على حالها تعمل قمة عشان غزة. بس حكى الأمين العام بوقتها عمرو موسى إنه قرار التأجيل تفريط غير مسبوق، وإنه أصابه بالغثيان، يعني بالعربي قلبت منافسه، واعتبر إنه في انهيار كبير في الموقف العربي، وإنه المفاوضات مع إسرائيل حالياً عبث. طبعاً العبث مش بس كان بالمفاوضات، بل حتى بموضوع تصريحات عباس عن الانتخابات، وقرار منظمة التحرير تمديد فترة حكمه وتمديد مدة المجلس التشريعي. والعبث برضه كان موجود عند معبر رفح بتحكم مصر بإدخال المساعدات لغزة ومنعها لقوافل شريان الحياة مرات، ومرات كانت تسمح لها بعد تأخير. وفي أحد المرات بسبب التضييق على القوافل تطور الوضع لاشتباكات، وصار في حالات اعتقال وإصابات بين منظمين القافلة والشرطة المصرية. فقام أحمد أبو الغيط وزير الخارجية المصري وصرح إنه هاي أعمال عدوانية وإجرامية وبتشكك بجهود مصر، فمصر بتمنع أي قافلة مساعدات إنسانية تدخل غزة عن طريقها، وسكروا معبر رفح البري. بالمقابل كان في موقف تركي داعم لغزة بشكل كبير، وكان واضح هالموقف من وقت نهاية الحرب على غزة لما انسحب الرئيس التركي أردوغان من مؤتمر دافوس بعد ما سمع الرئيس الإسرائيلي بيرز كم من كلمة سمت بدنه من النوع الخفيف، يعني إنهم قتلة أطفال ومجرمين بس. لكن الموقف التركي الكبير كان بتسيير سفينة مافي مرمرة، كانت محملة بمساعدات غذائية وطبية، وعليها أكثر من 500 ناشط أغلبهم كانوا أتراك، وكان جزء من أسطول الحرية، لأنه كان في 3 سفن كمان تابعة للحملة الأوروبية. واتفق الأسطول أنهم يلتقوا في نقطة معينة جنوب قبرص ويبحروا مع بعض لغزة. وبيوم 31/5 سنة 2010 تعرضت سفينة مرمر لهجوم من جيش الاحتلال، وأنزل قواته على ظهر السفينة، فتصدى له المتضامنين بأيديهم وقاوموهم بشكل شرس، فاستشهد 10 أشخاص وكلهم كانوا أتراك. وسيطرت قوات الاحتلال على السفينة واعتقلت كل الموجودين فيها، وهاجمت باقي الأسطول بنفس الطريقة، وسحبت السفن باتجاه ميناء أسدود. وتكرر إجرام الاحتلال مع سفينة ثانية حاولت تكسر الحصار. لكن اللي صار مع سفينة مرمرة خلى الرئيس المصري مبارك يصدر قرار بفتح معبر رفح، بس يعني ظلت تصير فيه إغلاقات زي ما احنا عارفين. مستوى الضعف العربي ما كان مقتصر بس على القضية الفلسطينية، بل كان على جميع المستويات، والشعوب العربية كانت حاسة بالقهر. فكان شرط الربيع العربي من تونس، وانتصرت الثورة التونسية بهروب الرئيس زين العابدين بن علي، وانتقلت الشرارة لمصر، وانطلقت ثورة 25 يناير. والاحتلال بلش يحس بالحامي، خصوصاً بعد عدة تفجيرات صارت لخط أنابيب الغاز اللي كان بوصل الغاز المصري للاحتلال بسعر رمزي. فأكيد الاحتلال ما كان مبسوط لا بالربيع العربي ولا بتنحي مبارك وانتصار ثورة يناير، ولا بكل الثورات اللي انطلقت كمان في اليمن وليبيا وسوريا، وبالاحتجاجات اللي طلعت بكل الدول العربية. وكانت المطالبة بتحرير فلسطين واضحة فيها، وبينت قديش الشعوب العربية بتربط بين حريتها وحرية فلسطين كاملة. وبنفس الوقت خرجت مظاهرات بتطالب بإنهاء الانقسام، وتحققت أول خطوة بتوقيع أول اتفاقية للمصالحة في القاهرة. لكن الخطوة الأكبر كانت لما انطلقت مسيرات العودة في ذكرى النكبة يوم 15/5 سنة 2011، وتجمع عشرات الآلاف حوالين فلسطين، ومن جوا كمان انطلقت مسيرات في الضفة وغزة وعلى الحدود اللبنانية والسورية والأردنية، وكان كل هدفهم يوصلوا فلسطين اللي محرومين منها طول حياتهم. وحاول شباب إنهم على الأقل يلمسوا ترابها، ونجح بعضهم باختراق الحدود وكلفهم هذا الإشي حياتهم. فاستشهد 4 شباب من الجولان على الحدود السورية، واستشهد 10 شباب في مارون الراس على الحدود اللبنانية، قتلهم جيش الاحتلال الإسرائيلي وهم على مرمى حجر من أرض فلسطين. ومثل ما كانت الشباب بتحلم بالعودة، كان في شباب مغيبين بالسجون من سنوات طويلة بيحلموا بالتحرر. أي حتى شليط نفسه كان بيحلم بالتحرر، متذكرينه صار له زمان محبوس صح؟ أكثر من 5 سنوات كانت برعاية وحدة الظل، بس أخيراً وصلت المقاومة لصفقة تبادل، وكان ثمنها الإفراج عن تحرير 1027 أسير فلسطيني من سجون الاحتلال، في إنجاز تاريخي أدخل السرور على كل فلسطين. وكانت لحظة تاريخية يوم 18/10 سنة 2011، يوم صفقة وفاء الأحرار، لما طلعت عشرات سيارات الدفع الرباعي باتجاه معبر رفح، وكان شليط بوحدة منهم، ودخل المعبر ومعاه القائد القسامي أحمد الجعبري، ماسكه من إيده وسلمه للجانب المصري. فأفرج الاحتلال عن الدفعة الأولى من الأسرى، وكانت الدفعة الثانية موعدها بعد 2 شهر.
وصحيح انه الاحتلال رفض الافراج عن القيادات الكبيره بهاي الصفقه زي مروان البرغوثي واحمد سعدات وحسن سلامه وغيرهم، بس هاي الصفقه كانت سبب بخروج كل الاسيرات من سجون الاحتلال، ومنهم الاسيره احلام التميمي اللي كان بتحداها السجان انها تطلع، وكان من ابرز المحررين قادم من جماعه الاخضر مثل يحيى السنوار وروحي مشتهى ومازن الفقهاء. وطلع في الصفقه كمان نائل البرغوثي اقدم اسير فلسطيني، بل حتى دخل موسوعه جينيس كاقدم اسير في العالم من سنه 1978. وطلع برضه كمان في الصفقه عبد العزيز صالحه اللي حكينا عنه في الحلقه الماضيه، صاحب الصورة المشهورة في مركز شرطة رام الله. بس عبد العزيز كان الشرط انه يبعد الى غزة، وهذا الشرط فرض على بعض الاسرى واللي كان من ضمنهم نضال. نضال صاحبنا طلع في الصفقة بس ابعدوه لغزة، هو اصلا ما كان في طريقة يدخلها الا هيك. بالنسبة للاحتلال الصفقة كانت عامله له غصة كبيرة، ونتنياهو حكى انه كان اصعب قرار باتخذه في حياته، واللي كان واقف بحلقهم اكثر اشي صاحب مقولة ما دام الصهاينة يحتلون ارضنا الفلسطينية فليس لهم سوى الموت او الرحيل عنها. هو رئيس اركان المقاومة احمد الجعبري، وكان مطلوب مهم بالنسبة لهم، وحاولوا يغتالوه 4 مرات وفشلوا لانه الجعبري كانت احتياطاته الامنية عالية جدا. الجعبري كان المسؤول عن تنفيذ عملية اختطاف شاليط وأسره والإفراج عنه، وتمكن الاحتلال من اغتياله في غزة بيوم 14/11 في 2012، ونال شرف الشهادة بقصف استهدف سيارته. الاحتلال سمى هاي العملية عمود السحاب، لكن المقاومة ردت بقصف الأراضي المحتلة بالصواريخ وسمتها معركة حجارة السجيل. بس العنصر الجديد اللي كان حاضر بهاي الحرب هو وقفة مصر ومساندتها لغزة. ومن أول يوم طلع الرئيس المصري المنتخب بعد ثورة يناير محمد مرسي وحكى: لن نصمت إزاء أي اعتداء على غزة، أوقفوا هذه المهزلة فوراً، وإلا فغضبتنا لن تستطيعوا أبداً أن تقفوا أمامها، غضبة شعب وقيادة. وأرسل رئيس الوزراء هشام قنديل وزار غزة بوقت الحرب، وأمر بفتح معبر رفح بشكل دائم أمام الفلسطينيين، اللي أصلاً كانت الإجراءات فيه مختلفة من بعد ثورة يناير. ويبدو أن الموقف المصري كان له دور أنه ما يطول مدة الحرب اللي استمرت على مدار 8 أيام، قصفت فيها المقاومة بير السبع وأسدود وديمونة وغوش دان، بل حتى وصلت تل أبيب. واستشهد في هاي الحرب الثانية على غزة 175 شهيد، وانصاب مئات الجرحى. وأعدمت المقاومة 7 أشخاص بتهمة العمالة والتجسس للاحتلال. أما الاحتلال فقتل منه 20 شخص وانصاب 600. وتم الاتفاق على وقف إطلاق النار بوساطة مصرية أمريكية. وأوفى محمد مرسي بوعده لما حكى: لن نترك غزة وحدها. لكن على الجهة المقابلة كان مخيم اليرموك للاجئين الفلسطينيين في سوريا على موعد مع بداية أسوأ أيامه، لما بدأ نظام بشار الأسد يفرض الحصار الشديد والقصف العنيف على أكبر مخيم للاجئين الفلسطينيين في سوريا، واللي يسمى فلسطين الصغرى، والتهمة إنه كان بقوي مسلحين وإنه بدعم الثورة السورية. أما الكابوس الأكبر فتحقق لما اختفى أشخاص، لا شو أشخاص، لما اختفت عائلات فلسطينية في مجزرة حي التضامن وأعدموا ميدانياً أو اختفوا قسراً. طيب السلطة الفلسطينية بشو كانت مشغولة هالفترة؟ كان محمود عباس بصنع المجد، شكلكم لا تدرون، لا والله لا تدرون. عد على ايدك، كان في انجازات لفخامة الرئيس محمود عباس على مستوى العالم. حصلت فلسطين على مقعد بعضوية كاملة في منظمة اليونسكو، وحصلت على مقعد دولة عضو مراقب في الجمعية العامة للأمم المتحدة، وثبت عباس اسم دولة فلسطين بشكل رسمي ليستخدم في المحافل الدولية، قصده أن دولة فلسطين مش فلسطين حاف. وصار في خلافات بينه وبين رئيس الوزراء سلام فياض فاستقال، فياض مش عباس أكيد، واستلم مكانه رامي الحمد الله. بس الوضع في الضفة وغزة ما اختلف، وصلنا لمرحلة حرفيا الضفة بعالم وغزة بعالم تاني، حتى أنه شبح الحصار رجع على غزة مع تدهور الأوضاع في مصر بشهر يونيو سنة 2013 بعد انقلاب عبد الفتاح السيسي على محمد مرسي وحكومته، وكان من أهم أجنداته تدمير الأنفاق بين غزة وسيناء. وبشهر 3 سنة 2014 كان الجيش المصري مدمر 1370 نفق تهريب، وأصدرت محكمة مصرية أمر بحظر كل ما يتعلق بالأخضر من جمعيات أو أفراد أو أموال بحجة ارتباطها بالإخوان المسلمين. وهذا الحكم مهد تصنيفها كمنظمة إرهابية قبل ما ترجع المحكمة وتلغي القرار بعد أشهر. تتذكروا القاعدة اللي قلت لكم إياها، إنه كل ما تمر لحظة هدوء واستقرار بيجي الاحتلال بيعمل حركة بذكرنا إنه لسه موجود، وبذكرنا بمشاعره، بأكد لنا إنه هو السبب الرئيسي بالتنكيد على كل عيشتنا. ومش شرط يكون الموضوع على مستوى كبير، مرات ممكن يدمر حياة عائلة وينهي حياة شخص بموقف من جندي ملوش أي قيمة،
وهذا اللي صار مع القاضي الأردني رائد زعيتر اللي استشهد في معبر الكرامة بعد ما دفعه جندي وأطلق عليه 3 رصاصات بدم بارد. مرات بيكون نكد الاحتلال على شكل اقتحام، وبكون بهدف انه في شخص مطلوب بده يعتقله، واذا حدا اعترضه او قاومه بكل بساطه بقتله. وهذا اللي صار مع الشاب القائد القسامي حمزه ابو الهيجه اللي ما رضي يستسلم للاحتلال لما اقتحم مخيم جنين، واشتبك مع وحده جيش الاحتلال حتى رمقه الاخير. وكان اخر اشي كاتبه على صفحته في الفيسبوك: لقد وطنا انفسنا على ان نعيش احرارا عظماء او نموت اطهارا كرماء. وهذا المبدأ كان ماشي عليه كل من يؤمن بحقه في هاي الأرض. وكان منهم خلية في الخليل قررت تنكد على الاحتلال. ما هو بزبطش يكون النكد بس من طرف واحد. فقرر الشابين عامر أبو عيشة ومروان القواسمي يخطفوا 3 مستوطنين في الخليل يوم 12/6/2014. وهذا الاشي اللي خلى الاحتلال ينجن جنونه. أي هو ما صدق يخلص من قصة شليط، فاتهم الأخضر إنهم ورا العملية، وتمادى في تخبطه لما قرر يعيد اعتقال 70 أسير محرر تحرروا في صفقة وفاء الأحرار. وكان منهم نائل البرغوثي اللي رجع للسجن مرة ثانية بعد 3 سنوات حرية، وكأنه مكتوب عليه يكون أقدم أسير في فلسطين. استمرت قوات الاحتلال بالبحث عن المستوطنين المخطوفين، وقلبوا الأرض وهم بدوروا عليهم لحد ما أجتهم المفاجأة إنهم قتلى ولقوهم مدفونين بعد 18 يوم على اختفائهم. بس ما كان عارف إنهم قتلى وإنه الشباب أخفوا جثثهم، فبدأ يجهز حاله للانتقام. بس لأنه أصلاً كيان عصابات كان في تحريض من المستوطنين على الانتقام، وكان الضحية الطفل محمد أبو خضير من سكان شعفاط في القدس اللي خطفوه المستوطنين وعذبوه وأجبروه على شرب البنزين وبعدين حرقوه وهو عايش. هاي النار ما حرقت أبو خضير بس، بل ذكرت القدس والضفة وكل فلسطين ببشاعة الاحتلال وخطره المستمر. ثم قرر الاحتلال ينفذ خطة انتقامية، والهدف كان للمرة الثالثة غزة. فأعلن عملية الجرف الصامد يوم 7/7/2014. بس المقاومة كانت مستعدة هالمرة منيح، وشباب الأخضر سموا معركتهم معركة العصف المأكول، أما شباب الأسمر فسموها البنيان المرصوص. وبدأت بغارات الاحتلال على 50 موقع في غزة، واستهدفت مواقع القسام، فردت المقاومة بإطلاق أكثر من 100 صاروخ. ثم بلش مسلسل مفاجآت خلال الحرب. اقتحمت وحدة الضفادع البشرية التابعة للقسام قاعدة زكيم العسكرية، وأعلنت القسام عن قصف تل أبيب والقدس بصواريخ M75 وJ80. ولأول مرة قصفت حيفا بصاروخ R160. ومطار اللد المحتل اللي بسميه الاحتلال بمطار بن غوريون كمان كان له نصيب لأول مرة، فانشلت حركة الطيران فيه. ووصلت الصواريخ لمدينة الخضيرة اللي بعيدة 100 كيلومتر عن قطاع غزة. واللقطات الصادمة أجت من طيارة بدون طيار حلقت في سماء فلسطين لأول مرة ونفذت مهام خاصة، ثم عادت لقواعدها بسلام. أما اللحظة الصادمة للاحتلال فكانت عملية التسلل خلف الخطوط في موقع صوفا وأبو مطيبق العسكري. بس بالمقابل القصف الوحشي ما وقف على غزة، وأعلن الاحتلال أنه بقصف هدف جديد كل 4 دقائق. بس ما اكتفى بالقصف، وأعلن تنفيذ عملية اقتحام بري بالدبابات. وبعد أسبوعين من المعركة وقعت قوات الاحتلال في كمين حقل ألغام في حي التفاح، وانقتل 14 واحد منهم، بس أخفوا الخبر كعادتهم. بس طلع أبو عبيدة في خطابه المسا وأعلن: لكن الذي لم يعترف به العدو اليوم هو فقده لأحد جنوده في هذه العملية، فكيف له أن يخفي اختفاء الجندي شاؤول أرون صاحب الرقم 6092-065. إن هذا الجندي هو أسير لدى القسام في هذه العملية. وما كانت هاي آخر مصيبة بتوقع على رأس الاحتلال. في بداية الأسبوع الثالث من الحرب صادف أول أيام عيد الفطر، واقتحموا شباب القسام موقع ناحي العوز وقتلوا 10 جنود من مسافة 0. ومع اشتداد ضغط الحرب كان الاحتلال بس على هدنة، وصار في اتفاق على تنفيذ هدنة لمدة 72 ساعة. بس قبل تنفيذه دك رفح بقصف جنوني، والسبب كان انه فقد الاتصال بالضابط هدار جولدن، ومش معروف انه انقتل او انه انأسر. واستنفر الاحتلال بزيادة في الحرب، فخرق الهدنة وحاول تنفيذ عملية اغتيال للقائد العام للقسام محمد الضيف، ونجح في اغتيال 3 قادة من القسام في رفح: رائد العطار ومحمد برهوم ومحمد أبو شمالة. فاعتبر انه هذا نصر كافي لينهي فيه 50 يوم من الحرب استشهد فيها أكثر من 2000 فلسطيني. أما الاحتلال فاعترف بمقتل 64 جندي بس، وانتو صرتوا فاهمين طريقته فاحسبوا الرقم من عندكم.
إذا كانت الحرب في غزة ظاهرة بشكل واضح، فالحرب في القدس كانت بنفس القوة لكنها كانت مخفية، وكان تركيزها على المسجد الأقصى المبارك. فالتهديدات والاقتحامات ما وقفت، بالعكس زادت مع وجود نتنياهو على رأس السلطة ودعمه للمستوطنين المتطرفين اللي كل تركيزهم هو التواجد في مدينة القدس والتنكيد على أهلها ليطلعوا منها والسيطرة على بيوتهم عن طريق الجمعيات الاستيطانية. وفوق كل هذا الحرص على الاقتحام اليومي للمسجد الأقصى، وبالذات في فترة الأعياد اليهودية اللي غالباً بتصادف بين شهر 4 و5 وبين شهر 9 و10، فبكثفوا فيها حضورهم وبتعمدوا استفزاز المصلين واعتمدوا أسلوب التقسيم الزماني للمسجد الأقصى، وصاروا يعتبروا إنهم من حقهم يقتحموا المسجد الأقصى في الفترة بين شروق الشمس لحد قبل صلاة الظهر، وفي الفترة بين صلاة الظهر والعصر، لأنه هاي الفترات بيكون أعداد المصلين فيها قليلة، خصوصاً بعد حرمان سكان قطاع غزة من الوصول للأقصى بسبب الحصار، وحرمان سكان الضفة بسبب الجدار. فصارت مسؤولية المسجد الأقصى مركزة على أهل القدس وأهل الداخل المحتل، فابتكروا أساليب لتشجيع الناس على التواجد في المسجد بفترات الصباح، مثل مسيرة البيارق لشد الرحال للمسجد الأقصى، ومثل مشروع مصاطب العلم لحفظ القرآن وتعليمه في ساحات المسجد الأقصى. فصار مشروع الرباط يوازي مشروع الاقتحام، وهذا الإشي استفز المقتحمين بشكل كبير، فكانوا يتعرضوا للمصلين دايما، وشرطة الاحتلال صارت تعتقل المرابطين والمرابطات وتبعدهم عن المسجد الأقصى لفترات طويلة، وصار المستوطن يقتحم المسجد براحته وابن البلد مبعد برا. كل هاي الأمور بتشرح ليش كانت القدس بتغلي خلال هالفترة، وغضبهم اترجم بالعمليات الفردية اللي نفذوها، مثل الأسير المحرر معتز حجازي اللي حاول يغتال الحاخام يهودا جليك أشهر المحرضين على اقتحام المسجد الأقصى، ومثل عمليات الدهس والطعن اللي نفذوها إبراهيم العكاري وماهر الهشلمون وغسان وعدي أبو جمل. ومثل ما حكينا بتهدى الأمور شوي شوي بيرجع الاحتلال بجريمة جديدة، وهالمرة كانت بتوقيع من جماعة تدفيع الثمن، وهي جماعة يهودية متطرفة بتعتبر إنه الحلم اليهودي لسه ما تحقق، وإنه العرب عليهم يدفعوا الثمن لأنهم موجودين على هاي الأرض بدون وجه حق. وهدول الجماعة مش شغل حكي بس، لا، هدول بيطبقوا إجرامهم على عائلة دوابشة في قرية دوما جنوب نابلس يوم 31/7 سنة 2015 لما هاجموا بيتهم ورموا عليهم مولوتوف فأحرقوه، وانحرقت العيلة كلياتها، الأم والأب وابنهم الرضيع، وفقط نجا ابنهم أحمد بصعوبة، وأثار الحريق شاهد على جسمه. ثم زاد التضييق على المرابطين والمرابطات في المسجد الأقصى، وطلع قرار من وزير الجيش موشي يعلون بحظر مصاطب العلم، وبتوصل من وزير الأمن الداخلي جلعاد أردان، ومن جهاز الشرطة وجهاز الشباب. كل هاد عشان الدروس بتنعطى جوا المسجد، لا ومش أي مسجد كمان، جوا المسجد الأقصى يا أمة ال2 مليار. وهذا القرار فتح المجال أكثر أمام الاقتحامات، وصار الوزراء وأعضاء الكنيسة وحتى الجنود بلبسهم العسكري يستبيحوا المسجد الأقصى، وصار اللي بفكر يتواجد في المسجد خلال فترة الاقتحامات بتم قمعه، فكثرت مشاهد الاعتداء على الرجال والنساء المرابطين في المسجد، فتراكم الغضب في قلب شاب عمره ما تجاوز 20 سنة، وكان ينشر صور الاعتداء على النساء في الأقصى على صفحته على الفيسبوك، ويسأل قيسها على أمك أو أختك ماذا تشعر الآن، ويكتب مساء الخير لكل شخص الأقصى شاغل باله. وزادت الحمية فيه لما صاحبه ضياء التلاحمة استشهد بعد ما ألقى عبوة ناسفة على دورية بتمر من بيته كل يوم في الخليل، ووعد مهند أبو ضياء إنه ينتقم لصاحبه. وزادت حميته لما خلية من 5 شباب أصحاب مع بعض نفذوا عملية إطلاق نار قرب مستوطنة إيتمار، وقتلوا مستوطن وزوجته، بس امتنعوا إنهم يقتلوا أطفالهم، وكانت هاي العملية رداً على محرقة عائلة دوابشة، وتمكنت قوات الاحتلال من اعتقال أفراد الخلية. أما مهند فكان بجهز نفسه، وبيوم 3/10/2015 انطلق من بيته في رام الله واتجه للمسجد الأقصى، وتجول في شوارع البلدة القديمة لحد ما صادف مستوطن فهجم عليه وطعنه، وبعدين أخذ مسدس المستوطن وهجم على مستوطن تاني وأطلق النار عليه وقتله، وصاب كمان 2 قبل ما يستشهد في شارع الواد. كان ممكن تكون عملية طعن عادية مثل كثير عمليات تانية، بس اللي كان كاتبه مهند على الفيسبوك حرك مشاعر كثير ناس. كتب: حسب ما أرى فإن الانتفاضة الثالثة قد انطلقت، ما يجري للأقصى هو ما يجري لمقدساتنا ومصر نبينا، وما يجري لنساء الأقصى هو ما يجري لأمهاتنا وأخواتنا، فلا أظن أننا شعب يرضى بالذل، الشعب سينتفض بل انتفض،
هاي الكلمات أشعلت انتفاضة حقيقية سميت انتفاضة السكاكين، وبدأ كل شخص قادر على تنفيذ عملية فردية يقوم بتنفيذها. وكثرة أسماء شخصيات ضحت بنفسها في كل أنحاء فلسطين، مثل فادي علون وأمجد الجندي وثائر أبو غزالة ومحمد علي اللي تلقب بكوماندوز السكاكين، وعلاء أبو جمل وبهاء عليان. ولصعوبة كشف المنفذين صار الاحتلال يعتبر أي حركة تهديد فيطلق النار على أشخاص ويصيبهم حتى لو ما كان بده ينفذ عملية، مثل ما صار مع الطفل أحمد مناصرة وإسراء الجعابيص ومرح بكير. وبعد عدة أشهر مليانة عمليات فردية صار في تنفيذ لعمليات مدروسة ومخطط لها بشكل أكبر، مثل عملية تفجير الباص اللي نفذها عبد الحميد أبو سرور، وعملية إطلاق النار في تل أبيب ونفذها أولاد العم خالد ومحمد مخامرة، وعملية إطلاق النار في مستوطنة عين تائيل ونفذها محمد الفقيه، وعملية إطلاق النار اللي نفذها الشهيد مصباح أبو صبيح وقتل فيها 2 من ضباط وحدة اليسام في حي الشيخ جراح في القدس. بس استشهاد الحاج مصباح كان صادم لكثير من شباب القدس، وهو كان المفروض يروح يسلم حاله لسجن الرملة بسبب تهمة سابقة انه ضرب جندي اسرائيلي، لكن اتخذ قرار صعب وبدون ما يحكي لحدا. اخذ قراره انه ما يسلم نفسه بسهولة، وما اجى هالقرار من فراغ. باخر فترة كانت شرطة الاحتلال بتوقفه كل يوم، وصدر قرار منعه من السفر وانمنع من دخول الأقصى لمدة 6 أشهر، وطلع قرار كمان بمنعه من دخول شرق القدس كاملة. وفي آخر منشور له على الفيسبوك نشر صورة قبة الصخرة وعلق عليها: الأقصى أمانة في أعناقكم فلا تتركوه وحيدا. وهي نفس الكلمة اللي كان يرددها دايما، فاستحق لقب أسد الأقصى. هاي الكلمات هزت نضال هو اللي موجود على بعد كم من كيلومتر عن الأقصى ومش قادر يوصله وناسي متى آخر مرة صلى فيه. بس نضال كان رافض تماماً إنه يكون موقفه ضعيف، كان مصر إنه يترجم كل هذا الغضب ويحوله ليكون معين إله على الطريق ويكون هو مصدر قوة نضال. بنشوفكم في الحلقة الجاي. السلام عليكم.